لي بروتين انكري. اليوم راح نتعرفوا على لي بروتين انكري، راح نتعرفوا على لي بروتين بيريفيريك او اكستراسيك، راح نتعرفوا على لي موفمون دي بروتين، وراح نتعرفوا على فونكسيون دي بروتين ممبرانير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام. مرحبا بكم في لاشين ديالي بيولوجي افيك ليلى. توجور أنا في الموديول بيولوجي سيلير بارتي نيميرو 2 اللي هي لا ممبران بلازميك، الشابيتر 4 لي بروتين ممبرانير اللي هما البروتينات الغشائية. بين لي كونستيتيوشن تاع لا ممبران بلازميك كاين لي بروتين، هادو لي بروتين لو بورسونتاج تاعهم 49% دي بروتين، من بيناتهم 70% des protéines intrinsèques et 30% des protéines extrinsèques. اليوم بإذن الله حنتعرفوا على les protéines ancrées، وراح نتعرفوا على البروتين اكستراسيك او بيا بيريفيريك، راح نتعرفوا على glycosylation دي بروتين ممبرانير، راح نتعرفوا على الموفمون دي بروتين et fonction des protéines membranaires. Les protéines ancrées. Il existe des protéines liées aux filles internes de la membrane plasmique par l'intermédiaire. c'est-à-dire توجد بروتينات يعني مرتبطة بالطبقة الداخلية de la membrane plasmique، d'accord، par l'intermédiaire بواسطة d'un acide gras اللي هما الأحماض الدهنية، ce sont les protéines acylées، d'un alcool gras اللي هما الكحول الدهني، ce sont les protéines phénylées، d'accord. Bon, dans les deux cas la protéine est liée de façon covalente، يرتبطوا بواسطة d'un acide gras اللي نسموهم اكيلي او بيان دان الكوليك اللي نسموهم برينيلي، بصح كي يرتبطوا دو فاسو كوفالنت، داكور. et ce dernier fait des interactions hydrophobes avec les lipides membranaires du fil interne comme par exemple les protéines G qui يرتبطوا ويديروا لنا تفاعلات كارهة للماء، c'est-à-dire هادو ce dernier fait des interactions اللي هما تفاعلات كارهة للماء avec les lipides membranaires du fil interne. Il existe également des protéines ancrées dans le fil externe، c'est-à-dire هناك أيضا بروتينات مثبتة الوسط الخارجي تاع الخلية par l'intermédiaire، c'est-à-dire بواسطة فوسفاتيديل إنيزيتول. حنايا في البارتي الأولى قلنا بلي هادو لي بروتين أنكري يرتبطوا من جهة لو فيل انترن، يعني دو كا. بروميير كا يعني هادو لي بروتين أنكري يرتبطوا من جهة لو فيل انترن، الانترميديير تاعهم يعني الوسيط تاعهم هو اسيد غرا او بيا الكول غرا. دوزيام كا هما هادو لي بروتين يرتبطوا من جهة لو فيل اكسترن، الوسيط تاعهم هو فوسفاتيديل إنيزيتول، داكور. سي بروتين سون ديت غليبي، c'est-à-dire هادو لي بروتين نسموهم غليبي، بروتين غليبي او انكري ولا نسموهم غليبي او بيا انكري par le GPA اللي هو غليكوزيل فوسفاتيديل إنيزيتول، داكور. Ces protéines sont présentes sur la face extracellulaire de la membrane، c'est-à-dire يجوا من جهة le face extracellulaire de la membrane. Figure représente le type de protéine ancrée par le GPA، d'accord. donc نتوما تقولوا لي شتاهو الجليكوزيل فوسفاتيديل إنيزيتول، donc راح نجي نوريكم شتا معناه جليكوزيل فوسفاتيديل إنيزيتول. Le glycophosphatidyle inositol il constitue deux acides gras، هاو acide gras وهاو acide gras plus un glycérol plus un phosphate plus un alcool اللي هو إينوزيتول، داكور، plus un sucre. على بها نسموه بون هنايا هذا قريناه باللي هو فوسفاتيديل إنيزيتول، وكي زدنا ان سكر سميناه غليكوزيل، c'est-à-dire ارتبط السكر مع الفوسفاتيديل سميناه غليكوزيل فوسفاتيديل إنيزيتول. احنا عرفنا هذه لا كونستيتيوشن تاع لا بارتي تاع لي ليبيد ممبرانير، قلنا بلي لي فوسفوليبيد يتكونوا من دوز اسيد غرا ان غليسيرول بلس ان فوسفات بلس ان الكول، هذاك الالكول يتغير. جبت لكم ان دوتر شيما ريبريزونت لا ستركتور دو لونكري جي بي افيك لي بروتين، d'accord. Les glycophosphatidyle inositol qui correspondent à l'association d'un phosphoéthanolamine sur des sucres eux-mêmes ancrés un phosphatidyle inositol. هذو لي glycophosphatidyle inositol هما شتاهم؟ هما l'association يعني تجمع d'un phosphoéthanolamine. وين راه phosphoéthanolamine؟ هو هذا هو، فهو phosphoéthanolamine sur des sucres. ها هم دي sucres، عندنا مانوز، d'accord، ancré en phosphatidyle inositol. ها هو فوسفاتيديل إنيزيتول، داكور. بون احنا عرفنا الفوسفاتيديل إنيزيتول شتا هو، قلنا دو اسيد غرا بلس ان غليسيرول بلس ان فوسفات بلس إنيزيتول اللي هو ان الكول، داكور. سيتادير هذا هو هذا، داكور. ولصق فيه مانوز سيتادير دو سكر اللي هو ها هو السكر اللي قلت لكم غليكوزيل، صار له غليكوزيلاسيون. ومن بعد لصق فيه فوسفاتيديل إيثانولامين
ومن بعد يلصق فيه باه يلصق فيه بروتين على بها نسموه بروتين اونكري بار لو جي بي اللي هو غليكوزيل فوسفاتيديل انيزيتول. هذا اللي قريناه غليكو فوسفاتيديل انيزيتول اللي هو هذا اللي رانا نقراو فيه، هذا هو جي بي. داكوغ، هذا غير شرح يعني نشرح لكم كيفاه يلصق. داكوغ. دوطخ شيما مونطخ لو غليكوفوسفاتيديل انيزيتول. داكوغ. بون هنايا هاو قلنا فوسفاتيديل انيزيتول مع 3 مانوز، ومن بعد عندنا الفوسفو ايثانولامين، ومن بعد بيجي يلصق البروتين. بوك دوك نروحو لي بروتين اكستراسيك او بيان بيريفيريك. داكوغ. سي بروتين peuvent se trouver سواء من جهة لو كوتي اكستراسيلولار اللي نسموه بروتين بيريفيريك اكستراسيك، سواء من جهة لو كوتي سيتوبلازم اللي هو بروتين بيريفيريك انترن. سيتادير هادو لي بروتين بيريفيريك ولا اكستراسيك سيتادير نقدروا نصيبوهم من جهة لو ميليو اكستراسيلولار يعني الوسط الخارجي تاع الخلية، سواء نقدروا نصيبوهم من جهة الوسط الداخلي تاع الخلية اللي هو اللي من جهة السيتوبلازم. داكوغ. elles ne sont jamais liées de façon covalente à la bicouche lipidique. الارتباط تاعو يعني بمعناها ضعيف. elles font des interactions faibles يعني عنده des interactions يعني التفاعلات ضعيفة كيما لليزو هيدروجين الروابط الهيدروجينية او بيان ايونيك اللي هي الروابط الايونية. داكوغ. افيك لي تيت بولار ديال ليبيد ممبرانير سيتادير وين يرتبطوا هذو لي بروتين اكستراسيك، سواء يرتبطوا من جهة لي تيت بولار اللي هي لا بارتي هيدروفيل يعني البارتي اللي تكون محبة للماء يلتصق هذو لي بروتين. داكوغ. او بيان لي ريجيو بولار اللي هي لي بروتين قلنا فان عنده دو بول ريجيو هيدروفوب و ريجيو هيدروفيل، سيتادير هادو لي بروتين اكستراسيك يرتبطوا فان من جهة لي بارتي هيدروفيل تاع البروتين انتراسيك. داكوغ. Ces protéines sont détachées de la membrane et donc se purifient par simple modification du pH ou de la force ionique. C'est-à-dire هادو البروتينات نقدروا نفصلوهم يعني نحوهم على لا ممبران et donc se purifient يعني نقدروا ندير لهم التنقية تاعهم par simple modification يعني بتغيير بسيط اللي هو البي اتش اللي هي درجة الحموضة ولا فورس ايونيك اللي هي القوة الايونية. D'accord. Protéines extrasecs extracellulaires peuvent être glycosylées, c'est-à-dire هادو لي بروتين اللي يكونوا extrasecs يصرى لهم glycosylation. D'accord. Figure schéma représente les protéines extrasecs périphériques. Bon, قلنا بلي هادو لي بروتين extrasecs périphériques سواء يرتبطوا من جهة لا بارتي هيدروفيل c'est-à-dire لا بارتي المحبة للماء يرتبطوا فيها هادو لي بروتين extrasecs، وسواء يرتبطوا من جهة عند لا بارتي هيدروفيل تاع لي ليبيد ممبرانير يرتبطوا هادو لي بروتين ممبرانير périphérique. Schéma montre les protéines extrasecs, c'est-à-dire كيف يرتبطوا مع les lipides ou bien مع les protéines membranaires. D'accord. أنا راح نلخص لكم كاع لي بروتين اللي قريناهم وكاع لي بروتين اللي تعرفنا عليهم. هادو هما لي بروتين membranaires. D'accord. بون نبداو ايتاب بار ايتاب. هذه بيكوش ليبيديك. هنايا لو في اكسترن ومنها لو في انترن. منا سيتوزول ومنا ميليو اكسترا سيلولار. داكور. هذا بروتين انتراسيك ما ترافيرسي اون سيل فوا نسموه بروتين بيتوبيك انتراسيك. داكور. هو يقدر كذلك يلصق فيه بروتين اكستراسيك. داكور. هادو لي بروتين اللي يكونوا يعني مترافيرسين بليزيور فوا سيتادير العديد من المرات يدخلوا ويخرجوا من طبقتي البيكوش ليبيديك نسموهم بروتين بوليتوبيك انتراسيك. سيتادير كي يكون مترافيرسي اون سيل فوا نسموه بيتوبيك، كي ترافيرسي بليزيور فوا نسموه بوليتوبيك. داكور. قدروا يلصق فيهم ان بروتين اكسترا سيك. داكور. عندنا هادو لي بروتين اكستراسيك او بيان بيريفير كذلك يقدروا يلصقوا سور لا بارتي هيدروفيل دو ليبيد ممبران. داكور. لي بروتين اونكري قلنا كاين دو كا. بروميي كا سواء يكونوا من جهه لو في انترن اللي هي هاي لو في انترن يكون لانترميديير اسيد غرا يعطونا بروتين اكيلي او بيان ان الكول غرا يعطينا بروتين برينيلي. داكور. سواء يجوا من جهه لو في اكسترن اللي نسموه بروتين غليبي او بيان بروتين اونكري بار جي بي اي اللي هو بروتين اونكري بار غليكوزيل فوسفاتيديل انيزيتول. داكور. عندنا هادو لي بروتين اكستراسيك قلنا يقدروا يجوا من جهه لو في انترن او بيان يجوا من جهه لو في اكسترن. هذه الشيما تاع لونسومبل دي بروتين اللي قريناهم او بيان اللي تعرفنا عليهم. داكور. دي غليكوليزاسيون دي بروتين ممبرانير chez les eucaryotes. La plupart des protéines membranaires qui entrent dans la constitution de la membrane plasmique sont des glycoprotéines voire plus loin. C'est-à-dire عند حقيقية النواة يعني لا بلوبار يعني معظم البروتينات الغشائية تدخل
في la constitution في تكوين غشاء البلازما sont دي glycoprotéines c'est-à-dire هادو البروتينات فاني صار لهم ان glycosylation يعني هادو البروتينات يلصق فيهم ان سكر نسموهم glycoprotéines بون هادو نشوفوهم في لا بارتي ان شاء الله في لا بارتي تاع لو سيل كوت او بيان لو glycide membranaire mouvement des protéines seulement deux types de mouvements sont possibles pour les protéines c'est-à-dire عندنا غير نوعين من تاع لي موفمون اللي نقدروا نصيبهم في لي بروتين rotation sur elle-même c'est-à-dire تدور على نفسها division latérale phénomène mis en évidence par des expériences de fusion cellulaire. Attention, les protéines ne font pas de flip-flop c'est-à-dire les protéines ما همش كيما لي ليبيد ممبرانير ما يقدروش يديرونا لو فليب فلوب فونكسيون دي بروتين ممبرانير اللي معناها وظيفه البروتينات الغشائيه برومييرمون لو ترانسبور ترانسممبرانير هادو لي بروتين ينقلونا ان سوبوستو سيتادير ماده ولا نيسيسير يعني تكون ضروريه pour la structure cellulaire ou bien حاجه يعني تحتاجها الخليه داكور لا ريسيبسيون دانفورماسيون كوم باغ اكزومبل كيما لي هرمون هما يديرونا لا ريسيبسيون دانفورماسيون d'accord mécanisme de reconnaissance cellulaire يديرونا l'activité antigénique d'accord l'inhibition du contact c'est-à-dire الممبران يعني تقدر يعني يقدر لا ممبران ما يديرش لو موفمون تاعو d'accord c'est-à-dire لا ممبران راه دير في الموفمون تاعو مي كي يكون كونتاكت افيك لوتر c'est-à-dire يعني كي يكون مكونتاكتي حاجه وقت اخرى ما يحبس لنا هذاك الموفمون d'accord des activités enzymatiques diverses هادو لي بروتين ممبرانير يديروا لنا des activités enzymatiques des liaisons structurelles qui initient le cytosquelette à la membrane plasmique la liaison c'est-à-dire الروابط التركيبيه يعني بترتبط le cytosquelette à la membrane plasmique la fixation de substances médicamenteuses la fixation de virus de toxines ou de cellules d'accord هادو كاع داخله في la fonction des protéines membranaires. Ces informations scientifiques basées sur références bibliographiques هادو هما لي ريفيرونس اللي جبت لكم لهم اليوم جبت لكم بزاف لي ريفيرونس بون اذا عجبكم هذا الفيديو ما تنساوش تشتركوا في قناه بيولوجي افيك ليلى وديروا لي جيم اذا عندكم اسئله كتبوا لي في الكومونتير بقاو على خير وتهلاو في رواحكم والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.